هنتكلم في الفيديو دوت على اكتر 3 طرق انتشارا واستخداما في حفظ الملفات بتاعتنا او التصميمات بتاعتنا من برنامج الانديزاين. اول طريقه ان احنا نحفظ التصميم بتاعنا على هيئه صوره جي بي جي او بي ان جي. تاني طريقه ان احنا نحفظ التصميم على هيئه ملف بي دي اف فور برنت، لان احنا عندنا تالت طريقه بي دي اف فور انتراكتيف، يعني الملفات التفاعليه. هنتعرف على الثلاث طرق دولت، وكمان لو انت عايز تعرف طريقه بعينها بس، يعني يهمك طريقه بعينها داخل تشوفها بس، فانا هكون مقسم لك الفيديو تحت، تقدر تخش على الطريقه في التايمنج بتاع الفيديو اللي انت محتاجها. بس لو انت عايز تتفرج على الفيديو كله فاستزيد او استفيد من المعلومات عن طريق الفيديو ده. فزي ما احنا متعودين كده، سريعا كوبايه المشروب اللذيذ بتاعتك ويلا بينا نبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا والله، أنا عمرو عطلة، وبسم الله الرحمن الرحيم. كده عندنا تصميم بسيط جدا عبارة عن 3 صفحات بس، هنستخدمه إن احنا نشرح أو نوضح ال3 طرق المختلفة اللي ممكن نحفظ بيهم التصميم بتاعنا. أول طريقة إن احنا نحفظ التصميم بتاعنا على هيئة جي بي جي أو صورة. هنخش عندنا كده هنا في فايل، بعد كده بنيجي على اكسبورت، واكسبورت هي اللي بنعمل منها الحفظ او الريندرنج لاي حاجه، والشورت كات بتاعها هو كنترول اي، فبندوس عليها كده. بعد كده بنيجي على فايل نيم ونسمي اسم الفايل بتاعنا اي اسم احنا حابينه، ونيجي تحت على الصيغه سيف از تايب. الصيغه عندنا هنا بندور على الصيغه اللي احنا محتاجينها، يا اما جي بي جي يا اما بي ان جي. بس الصيغه اللي احنا هنحتاجها اللي هي الاغلب هنطلع منها التصميمات في الانديزاين كصوره هي الجي بي جي، صوره عاديه خالص. هنختار الصيغه بتاعتنا دي كده ونيجي نتك على سيف. بنيجي هنا بيقابلنا شويه معلومات بسيطه جدا في الاكسبورتنج، اللي هي اول حاجه زي ما احنا شايفين كده شغالين على فايل، فعندنا اكتر من صفحه، فهنا محتاجين نحدد ايه الصفحات اللي احنا محتاجين نعمل لها اكسبورت. هل احنا محتاجين نعمل اول، يعني كل الملف يطلعه لنا على هيئه صور مختلفه، ولا رينج اللي هو مثلا انا ممكن اقول له من الصفحه 1 لغايه الصفحه 2. صفحه 3 بالنسبه لي في التصميم ده انا مش محتاجها، ده برضو ممكن احتاجه في اي وقت من الاوقات، او ان انا اختار اول، يعني كل التصميم بتاعي او كل الفايل بتاعي يعمل له اكسبورت. برضو من الحاجات المهمه جدا بعديها البيجز والسبريدز. البيجز زي ما احنا عارفين يعني من اسمها وترجمتها كده الصفحات، السبريدز اللي هي الطيات. هنلمسها قوي هنا لان احنا عندنا هنا صفحتين متقابلتين، فبالنسبه له هنا لو قلنا له بيجز فهيطلع الصفحه رقم 2 لوحدها والصفحه رقم 3 لوحدها. بالنسبه لنا هنا لو اخترنا بقى السبريدز هيقول لنا ايه، ان الاتنين مع بعض هيطلعوا في هيئه صفحه واحده متصله كده زي ما احنا شايفينها. فده الفرق واحنا هنشوفها دلوقتي مع بعض. فهنختارها مثلا على اول دلوقتي ونختارها على بيجز. نيجي بعد كده الحته المهمه برضو هي الايمج الكواليتي بتاعتنا. فهنا الكواليتي بنخليها على هاي او ماكسيمم او ميديوم، يعني انت لو لقيت ان الموضوع برضه مبكسل معاك ولقيت ان انت الحجم بتاع الفايل قليل قوي، فانت بتقدر انت تتحكم فيها هنا. بس برضو احنا بنخلينا في الامان فبنختار من اول هاي او ماكسيمم. برضو الميديوم هيطلع لك جوده حلوه جدا. اللو بس ممكن تعملها لو انت عايز تعمل حاجه كده ايه بريفيو سريع، يعني انت بتبعت حاجه بس مجرد تشيك كده ل واحد شغال معاك، الديزاينر تاني شغال معاك، او المدير بتاعك او الكلاينت نفسه، فبتبعت له مثلا حاجه بريفيو كده في السريع وحجم خفيف جدا، تبعتها له بس كده ايه يتشيك معاك على العمليه او التصميم. طيب اخترناها مثلا على هاي كده. بنيجي عندنا برضو الريزوليوشن البي بي اي بيكسلز بير انش، دي من الحاجات المهمه جدا. يعني يفضل طبعا تشتغل على الريزوليوشن بتاعك يكون من اول 150، يعني انت لما بتقل عن 150 بنسبه كبيره الصور اللي انت بتكون مستخدمها عندك في التصميم بتبكسل او البيكسلز بتاعتها بتبان. فبرضه احنا هنا بنخلي الموضوع في الامان، فبنشتغل على بيكسلز 150. لو احنا هنطبع حاجه، يعني برضو ده كونسبت عام، لو احنا هنطبع حاجه هنطلعها تطبع على طول، بنخليها على 300. اكتر من كده ما بيبقاش ليها لازمه قوي، يعني مش هتستخدمها بحاجه يعني ملموسه بشكل كبير. من اول 150 ل 300 احنا بنشتغل 150 300. برضو لو احنا برضو بنطلع حاجه برضو للبريفيو تيستنج كده بنشيك عليها، خلينا في ال 72 96 شغال زي الفل. بس الحاجات الفاينل بتاعتنا يا اما 150 يا اما 300، فانا مثلا هخليها ايه 150. الكالر سبيس بتاعنا بالنسبه لنا احنا لو ما نعرفش برضو الار جي بي دي للحاجات اللي بتتعرض للسكرين او الشاشات، السي ام واي كي دي للحاجات اللي احنا بنطبعها بتستخدم في الطباعه. فانا دلوقتي بطلع مثلا الصوره بتاعتي جي بيج، يعني صوره
هتتعرض على شاشات، فانا مش محتاج الالوان بتاعتي تبقى CMYK، فبخليها RGB. وتمام كده انا بكون خلصت الاعدادات بتاعتي اللي انا محتاج اعدلها عندي هنا كده. هنعملها مره على بيجز وهنعملها كمان مره على سبريدز عشان نفهم الكونسبت هنا مهم جدا. المبدأ ده هيفرق معانا في اللي جاي واحنا بنتكلم على الاكسبورت فور PDF. وهنيجي ندوس على اكسبورت كده، بنيجي عندنا هنا كده في المكان اللي عملنا فيه اكسبورت، فبنلاقي عندنا 3 صفحات. التصميم بتاعنا بالفعل 3 صفحات، فطلعوا 3 صفحات. وبرده السايز هنا، الحجم هنا بتاع الفايل بتاعنا هنا يقول لنا 603 كيلو بايت الصفحه الاولى، والصفحه الثانيه 773 كيلو بايت. فيعني الصفحات هنا بالنسبه لي دي ورق A4، فبالنسبه لي هنا الحجم ما عداش ال1 ميجا. لو انا عليت الكواليتي بتاعتي خليتها ماكسيمم وخليت الريزولوشن بتاعي 300 بدل ما احنا كنا عاملينه على 150، السايز بتاعي هنا هيزيد. فهي نسبه وتناسب. اكيد هنا الموضوع يعني مفهوم بنسبه كبيره. كل ما بحتاج عندي كواليتي اعلى، كل ما اعلي ريزولوشن وهعلي الكواليتي، كل دوت ما هيطلع عندي الاوتبوت فايل بتاعي بيبقى اكبر، والعكس صحيح. فبالنسبه لنا هنا تعالى نعمل نفس النتيجه ديت، بس هنطلع الفايل بتاعنا سبريدز المره دي. هنيجي هنا نعمل نفس العمليه بالظبط، نخش على فايل، بعد كده اكسبورت، ونيجي هنا على الصيغه بتاعتنا JPEG عادي. تمام، سيف. باجي بقى المره دي يعني كل حاجه هتلاقيها كده محفوظه على نفس اللي احنا عملناه من شويه، يعني هو بيحفظ نفس الحاجات الاخيره اللي كنت مصدر بيها. باجي هنا هخليها بس سبريدز، ده الاوبشن التغيير الوحيد اللي عملته. وهخلي هنا الرينج بتاعي كل الصفحات وبس كده، واجي اقول له اكسبورت. بنيجي هنا بعد الاكسبورتنج بنلاقي عندنا ان الصفحه الاولى تمام طلعت زي ما هي بالظبط، لكن الصفحه 2 و3 طلعوا مع بعض. بنلاقي كده الاثنين مع بعض كده في صوره واحده، والفايل سايز بتاعي هنا بالنسبه لي ميجا و400 كيلو بايت. فتمام، يعني هي يعني منطقيه بنسبه كبيره. بس ده اللي هيوضح لنا بشكل كبير كده، فهمنا الفرق ما بين ان احنا امتى هنعمل بيجز وامتى هنعمل سبريدز. نيجي بقى على الطريقه الثانيه في ان احنا نحفظ الفايل بتاعنا. دلوقتي احنا عايزين نحفظ الفايل كBDF. نبدا بنفس الخطوات واحده واحده. هنبدا بالBDF الفور برنت. هنخش كده عندنا في فايل، بعد كده اكسبورت، ونيجي هنا كده نختار الصيغه بتاعتنا. المره دي هنختارها ايه؟ PDF. بص، في برنت وفي انتراكتيف، دي هنجيلها كمان شويه. بس تعالى نشوف الاول البرنت. تعالى كده نختار البرنت، ونفس الكلام كل حاجه زي ما هي، الاسم واللوكيشن، ونيجي ندوس على سيف. في بقى عندي هنا شويه الاعدادات اللي احنا هنشوفها مع بعض دي كده، يعني بسيطه، بس هي ايه، اعملها معايا كده مره بايدك كده، اتمرن معايا مره هتفهم كل حاجه بتختارها ليه. اول حاجه كده لو بصيت عندي هنا كده البريسيت، في عندي الهاي كواليتي، في عندي سمولست فايل سايز، يعني دي برضو من اسمها هاي كواليتي، وفي دي اقل حاجه. دي لو انا برضو هعمل حاجه كده ايه، محتاج ان انا ابعتها بسرعه عشان حد يتشيك عليها، حد يراجع ورايا، تمام، يديني كونفيرم. فبجيب عندي الفايل سايز كده، بخليه اقل حاجه، اقل كواليتي. ده على طول بقوم عامل الاختيار دوت، واعمل اكسبورت على طول كده، واطلع الفايل بتاعي. بس برضو تعالى نبدا واحده واحده كده في الهاي كواليتي. نيجي نبص بعد كده بقى على فكره البيجز زي ما اتفقنا، اللي احنا لو عايزين نعمل اكسبورت لكل الفايل بتاعنا، اول او رينج، نختار رينج كده ونختار عدد الصفحات اللي احنا محتاجينها، او الصفحه المحدده بعينها ان احنا عايزين نعمل لها اكسبورت. مثلا انا عايز اعمل اكسبورت صفحه رقم 3 او الصفحه الاولى بس. تعال نعمل رينج المره دي، هنعمل اكسبورت للصفحه الاولى بس. وبرضه فهمنا احنا هنعمل بيجز مش سبريدز. تمام جدا. بعد كده بنيجي على الفيوينج. فالفيو عندنا هنا اللي هو الفايل بتاعنا بعد ما يطلع يعني، او PDF بتاعنا، الصفحه هتبقى في الاكشوال سايز ولا في الفيت بيج. يعني دي برضه حاجه ايه، يعني حسب ما تحب تبقى عايزها عامله ازاي. انا بحب اخليها على فيت بيج، واللي اوت هنا بنخليها على سنجل بيج، يعني صفحه في كل صفحه في كل مكان، ما بيبقاش في عندي صفحتين مع بعض. لان احنا بيبقى عندي هنا برضو في حاجات فيسنج بيج، يعني تو بيجز بيبقى قدام بعض. برضو دي حسب اللي انت عايزه ايه. زي برضو ما انا عندي هنا كده في سنجل بيج بس كونتينيوس، يعني هنا عندي تقليبه الصفحه، كل تقليبه بيقلب لي على صفحه جديده. لكن لما بعملها على سنجل بيج كونتينيوس، يعني هنا عندي لما بقلب بالبكره بتاعت الماوس بينزل على الفايل متتابع، ما بيبقاش عندي ايه صفحه في صفحه في صفحه، لا بينزل صفحات، بيمشي كده ايه، بيكر كده الشريط واحده واحده. فانا بالنسبه لي بخليها على السنجل بيج. نيجي بعد كده اللي احنا محتاجين اللي هو فيو PDF افتر اكسبورتنج. الاوبشن دوت بنفعله عشان بعد ما يعمل اكسبورت يفتح لي الفايل بتاع PDF مره واحده على طول. بعد كده في الخانه اللي بعديها الاوبشنز بنفعل الاختيار بتاع كرييت
تاجد PDF. لما بفعل الاوبشن ده بيسمح لي ان انا اعمل كوبي لاي جزء عندي في ملف PDF بعد ما بعمل له اكسبورت. فده زي ما يكون كده ان هو بيفتح لي الفايل او التكست اللي جوه الفايل بتاعي، لما بطلعه كPDF اقدر اخد منه كوبي في اي مقطع انا عايزه في اي وقت. كمان ممكن اعمل سيرش على جملة معينة او جزء معين في PDF بتاعي برضو بعد ما اصدره. كمان هنا في حاجة لذوي الهمم، ان هو بيبقى فيه قارئ خاص بذوي الهمم ان هو يقرا ملفات PDF، فبتفعيل الاوبشن ده بيخلي الملفات دي تتقرا على القارئ فالاوبشن مفيد في كلتا الاحوال يعني. فانا بفعله هنا كده. لو انا بقى عايز الغي اي حاجه من اللي انا قلت لك عليها فانت بتشيل الاوبشن ده، يعني حسب برضو استخدامك، بس بنسبه كبيره ان احنا بنفعله يعني في اغلب الشغل او في اغلب الحاجات بنحتاج الاوبشنز اللي احنا قلنا عليها دي. هنا بنيجي بقى على فكره الانكلود. على فكره لما بنحفظ الملف بتاعنا سيف فور برنت PDF فور برنت، هنا برضو بيبقى عندنا متفعل فيه الهايبر لينك او البوك مارك. يعني لو احنا حاطين لينكات بتودينا على مواقع خارجيه، فلو احنا حافظينه على PDF فور برنت برضه بيبقى شغاله معانا، اللينكات دي بتبقى شغاله معانا. مش شرط ان انا اكون حافظه على PDF انتراكتيف، لا انا عندي برضه PDF فور برنت بيديني فكره ان انا برضه لو حاطط بوك ماركس او هايبر لينكس، الاثنين دولت ممكن يشتغلوا معايا عادي جدا في PDF فور برنت ومتفعلين، وهيديني على نفس النتيجه بالظبط زيها زي الانتراكتيف لما هنعمل له اكسبورت. بالنسبه لنا هنا في المنيو او التصميم اللي احنا شغالين عليه مش حاطين فيه اي بوك مارك او هايبر لينك، فمش محتاجين الاوبشنين دولت في حاجه خالص. نيجي بعد كده على فكره الكومبريشن. يعني هنا الضغط بتاعنا الحته بتاعت بقى ايه الكواليتي. الكومبريشن دي بتدينا فكره الكواليتي. اول حاجه عندنا فكره، طالما بنتكلم في الكومبريشن والكواليتي بنتكلم على فكره البيكسلز بير انش او ريزولوشن. فبالنسبه لنا هنا ده هنعمل يعني بديهي جدا بنعمل حاجه فور برنت زي ما احنا متفقين. فPDF فور برنت هو باي ديفولت هتلاقيه حاطط لك كده البيكسلز بير انش 300. طبعا يعني هو بيقول لك ما تقللش عن كده، انت لو قللت عن كده بقى على مسؤوليتك انت الشخصيه. فبنسيبها زي ما هي 300. بنيجي على الايمج كواليتي بتاعنا، هو عاملها لك برضو على الماكسيمم لان هو عارف ان ده فور برنت، فبرضو انت لو هتقلل برضو على مسؤوليتك الشخصية. لو انت عايز تعمله برضو على ميديوم او لو حاجة تبعتها، ممكن برضو تعمل اكسبورت هنا. مش شرط فور برنت دي تبقى يعني تيبيكالي فور برنت على طول لازم اخد اطبعه، مش هينفع استخدمه ان انا اخليه PDF عادي، لا انا ممكن اخليه PDF عادي اللي هو ممكن اخليه على الميديوم. يعني المنيو اللي انا هطلعه دلوقتي انا ممكن استخدمه كمنيو على الموبايلات او استخدمه على التابلت، فهخليه على ميديم مش محتاج ماكسيمم عادي جدا. ممكن يشتغل معايا كده وممكن يشتغل معايا كده، فالحسب اللي انت عايز تعمله ايه. بس لو احنا هنطبع زي ما اتفقنا هنطبع يبقى نخلي على اعلى حاجة عشان الريزولوشن والكواليتي بتاعتنا تبقى يعني حاجة كريسب كده وشيك يعني. وده اللي يهمنا هنا. بعد كده بنيجي على الماركس اند بليدز. على فكرة هنا بقى الاوبشن ده ممكن تعمل بيه ابهار كبير جدا لحد ما يعرفش في التصميم. يعني ايه بقى الكلام يعني هنا عندنا في الان ديزاين لما بنعمل اكسبورت، على فكره احنا خلاص يعني ممكن نطلع ونطبع على طول، ونطبع كمان طباعه بكميات اوفست بقى وحاجات كبيره جدا. فبالنسبه لنا هنا بنشتغل زي ما اتفقنا على مكن كبير وتقطيع وسلاح وحاجات بتنزل، وبنعدي على كذا مرحله في الطباعه CMYK. فبيبقى عندنا فكره الماركس ديت مهمه جدا للمطابع. فتعالى كده نفعلها وهوريك هي كلها ايه. يعني احنا هنا ممكن نعمل الكروب ماركس اللي هو ايه اماكن القطع بتاعنا اللي هو الصفحه بتاعتنا ابعادها فين. البليد ماركس بيعمل لك برضو علامات كده للبليد. فعشان نشوف الموضوع بشكل عملي خلي بالك الحته ديت او الجزئيه ديت بتاعه المطابع يعني ممكن ما تهمكش في حاجه الا لو انت شغلك هيبقى خاص بالمطابع، فتكون فاهم الفكره ديت او الكونسيبت ده هنا. ولكن تعالى نشوف هنا الاوبشن بتاع يوز دوكيومنت بليد سيتنجز. يعني لو انت حاطط بليد عندك في التصميم بتاعك فبتقول له استخدم البليد اللي انا مستخدمه في التصميم بتاعي. فانا بالنسبه لي هنا في التصميم انا حاطط بليد، فانا هستخدم البليد اللي انا مستخدمه في التصميم وبس كده. مش محتاج حاجه تانية اكتر من كده. انا كده خلصت الاوبشنز بتاعتي. فتعالى كده نعمل المره ديت واحنا مفعلين الماركس ديت، ومره كمان هنعملها واحنا شايلين الماركس دي. تعال نعمل اكسبورت كده. وزي ما انت شايف كده لما فتحنا التصميم بتاعنا بعد ما عملنا اكسبورت هو فتح لوحده. ولو تاخد بالك هو فتح سنجل بيج وفيت سكرين، دي اللي احنا لسه كنا بنتكلم عليها من شويه. ولو تاخد بالك برضو ان التصميم بتاعك مش هو لوحده في التصميم او في الصوره بتاعتك او الشاشه بتاعتك. في عندنا حاجات كده زي ما انت شايف، في عندنا هنا كده دي اللي بنقول عليها بقى ايه
الماركس بتاعتنا. اول حاجه كده لو بصيت وركزت، في عندي الكروب مارك وفي عندي البليد مارك. لو تاخد بالك البليد هي اللي بره، والكروب لان انا عندي في مسافه 2 ملم هو البليد بتاعي اللي انا حاطه في التصميم بتاعي، وده الكالر بار بتاعي، وده الريجستريشن بتاعي. فالقصه ديت اللي هو المنظر ده كده، هو ده بقى ايه اللي بيطلع عشان يخش في المونتاج، عشان يخش على المطبعه. فالحاجات اللي احنا شايفينها ديت لو انت ليك في الشغلانه بتاعت الطباعه اكيد هتحتاجها. غير كده ملهاش اي لازمه، هي بس ممكن برضو ايه تدي كده رونق ان انا خلي بالك انا مصمم جامد جدا وانا اللي عامل الحاجات دي كلها، بس الان ديزاين هو اللي بيعمل كل الحاجات دي. تعال نعملها مره كمان، بس هنشيل عندنا الماركس دي كلها مش محتاجينها في حاجه. فهنرجع تاني عندنا في الان ديزاين، وهنعمل كنترول اي، نعمل اكسبورت ونختار سيف. ايوه اعمل لي ريبليس، شيل القديم وحط الجديد. ونفس الكلام لو تاخد بالك بقى، انت لو عايز تظبط اي حاجه هنا، الفيوينج بتاعك لقيت ان انت مش عايزه فيت بيج، عايزه اكشوال سايز، دي حاجه ترجع لك برضو، حاجه حسب ما تحب. ممكن تسيبها ديفولت وتطلع زيها زي العادي، يعني الديفولت بتاع البرنامج ايه. هنيجي عند الماركس اند بليد وهنلغي الاوبشنز دي كلها، مش محتاجين اي حاجه من الماركس بتاعتنا ولا البليد ولا اي حاجه. وبس كده هندوس على اكسبورت، وبص هيطلع لنا، هيخلص اكسبورت وهيقوم فاتح البي دي اف بتاعنا على ادوبي اكروبات. والمره دي ما فيش عندنا اي ماركس خالص، طالع معانا الورقه نظيفه وشايل البليد بتاعها. هو دي الورقه الفاينل بتاعتي. فانا ممكن اطلع لو انا عامل مثلا بورتفوليو، عامل المنيو بتاعي، لو انا عايز اعمل المنيو ده كده على بي دي اف. طب تعالى نعمل كده كل الصفحات، فهتك كنترول اي، هاجي هنا كده بي دي اف فور برنت، تمام، وهقول له سيف، اعمل لي ريبليس يا عم. هنا بالنسبه لي التغيير الوحيد ان انا هخلي البيجز هخليها على اول، يعني اعمل لي اكسبورت للثلاث صفحات اللي عندي هنا كده، واقول له اكسبورت بالمنظر ده كده. دي كده اول صفحه، تاني صفحه، تالت صفحه. ودي اللي انا بتكلم عليها، ان ما يبقاش عندي كونتينيوس في الرولينج، اللي هو انا بنزل كده بالبكره بتاعه الماوس ينزل صفحه صفحه في كل خطوه صفحه. اما لما انا بعملها كونتينيوس كده، بص هي برضو حاجه فيوينج، يعني اللي هو انا بنزل كده بص بيعمل ايه، رولينج كده واحده واحده. دي كونتينيوس اللي هو سنجل بيج كونتينيوس. فهي يعني حسب اللي انت بتفضله ايه، وهي حاجات ملهاش علاقه يعني بالاكسبورت او الكواليتي نفسها، هي فيوينج بس، هي خاصه بالفيوينج. نخش على الجزء الثالث بقى، وهو الحاجات الخاصه بالملفات التفاعليه. انا حاطط بقى غير الهايبر لينك، حاطط مثلا ازرار، حاطط ملفات موسيقى، فيديو، حاجات بتنقلني من صفحه لصفحه. فالازرار والاشكال والحوارات دي بقى والتنقلات ديت، الملفات التفاعليه نفس الطريقه بالظبط. بس هنخش دلوقتي نشوف بقى ايه الجديد عندنا المره دي. كنترول اي كده، او نخش على فايل بعد كده اكسبورت. بنيجي المره دي ادوبي بي دي اف انتراكتيف، دوس عليه، دوس على سيف. حاجات كتيره برضو متشابهه هنا، اللي هو البيجز، انا عايز اطلع صفحه معينه ولا كل الفايل بتاعي. وخلي بالك دي مهمه جدا هنا في الانتراكتيف، لان انت في الانتراكتيف بتبقى عايز تشوف اللي انت عملته دوت. لو انا مثلا عملت حركه معينه او تفاعل معين، زرار معين، فانا عايز اشوفه هو شغال. فانا عشان اشوفه هو شغال، مش كل الحاجات بعرف اشوفها شغاله في الان ديزاين نفسه، لازم اعمل لها اكسبورت. فانا مش هعمل اكسبورت لكل الفايل بتاعي من اوله لاخره، لا انا هعمل اكسبورت للصفحه اللي فيها الحركه اللي انا شغال عليها حاليا. فباجي اخليها على رينج واختار الصفحه اللي انا محتاج نعمل لها اكسبورت. بنيجي عندنا هنا في فكره الفيوينج، انا عايزه الفيوينج بتاعتي تبقى ايه. اللي بعديها بقى دي الجديده هنا بقى في الانتراكتيف، هي فكره البرزنتيشن، اللي هو لو انا مثلا عامل السلايد شو، انا مثلا عامل بروشور لمشروع معين، فانا هعرض البي دي اف دوت، يقدر ان هو يشتغل مع نفسه كده في سلايد شو، يقلب لوحده. اللي هو فكره اللي يقلب لوحده ديت اللي هي ايه في البرزنتيشن، اللي هو اوبن ان فول سكرين مود. لو انا اخترت الاوبشن ده كده، بيقول لي بقى انت عايز تقلب السلايدز بتاعتك كل قد ايه. فانا هقول له مثلا قلبها لي كل 5 ثواني كده، عايز اغيرها اخليها مثلا ايه كل 30 ثانيه، يعني كل نص دقيقه اقلب لي على السلايد اللي بعديها. لو انا مثلا حاطط حاجه على شاشه عندي في المكتب، عميل عايز يحطها عنده في المكتب، يبقى عنده كده سلايد شو بيقلب على العروض مثلا كل شويه، فدي بتنفع جدا هنا. وهنا برضو عندي فكره الترانزيشن، اللي هو انا عايز اخلي الترانزيشن بتاعي التقليبه من سلايد للتانيه
بتبقى شكلها عامل ازاي. فعندي ترانزيشنز كتيره زي ما انت شايف كده متنوعه، وحاجات برضو هتفيدك وتدي منظر جمالي للديزاين بتاعك. فهنا ممكن نعمل السلايد شو بتاعنا بشكل يعني كرييتيف شويه، بعيدا عن ان احنا نخش على المونتاج خالص، ملناش علاقه بالفيديوهات. احنا هنعمل ملف PDF يقلب لوحده. ده من الحاجات الانتراكتيف اللي ممكن نستخدمها برضه بالPDF، لكن انا مش محتاج الاوبشن دوت في التصميم ده عندي هنا، فانا هلغي عندي الاوبشن ده. لكن لو انت محتاجه، انت عرفت خلاص بيشتغل او محتاجه في ايه او بنستخدمه في ايه. بعد كده الاوبشنز، الجزء اللي بعديه ده كده مهم جدا، اللي هو include all، يعني اي حاجه تفاعليه انا حاططها جوه التصميم بتاعي الانتراكتيف بتاعي ده كده التفاعلي بتاعي، شغلها لي او حطها لي جوه التصميم بشكل تفاعلي. فانكلود اول دي على طول شغاله معاك. ابيرنس اونلي اللي هو اي حاجه طلعها لي شكل بس مش شغاله، يعني انا حاطط زرار معين يعمل لي ميل، يخليني يوديني على الميل بتاعي، فمش هيشغله لي، هو هيسيبه شكل بس. حاطط اي حاجه هي شكل بس مش هتشتغل. وبرده الاوبشن هنا مهم جدا اللي احنا بنفعله اللي هو كرييت تاج PDF ديت. بعد كده نيجي على الكومبريشن، وهنا نفس الفكره بالظبط. الكواليتي بتاعتك انت هنا عايزها ايه؟ هل احنا محتاجين على ميديوم ولا ماكسيمم، ولا نخلي الريزولوشن بتاعنا 72 ولا 300؟ فهي هنا برضو عشان برضو نبقى مسكنا عصاية من النص، بنخلي الريزولوشن بتاعنا على 150. ده يعني كويس جدا، شكلا بيبقى الصور بتاعتي طالعه بشكل حلو ومش مبكسله، لا بتكون واخده حقها. حتى لو اتعرضت على شاشات كبيره بتكون واضحه وجميله. الايمج كواليتي بتاعتي او الجيبيج كواليتي بتاعتي بنخليها على ماكسيمم بنسبه كبيره. انت لقيت الفايل سايز بتاعك كبير، يعني طلع لك حاجه في اللا معقول منه، لا بتنزل تحت شويه تخليها على هاي ميديوم، معاك ممتاز، هيكون شغال زي الفل جدا. اقل من كده بقى انت ايه حسب اللي انت شايفه مناسب بالنسبه لك، بس احنا بنخلينا برضو في الامان من اول ميديوم لغايه الماكسيمم. احنا هنخليها على ميديوم عشان اوريك برضو النتيجه بتبقى كويسه جدا. وبس كده بنيجي عندنا هنا كده ندوس على اكسبورت، بيبدا هنا كده يعمل لنا اكسبورت للفايل بتاعنا. المره دي بقى بيعملوا على يعني ملف تفاعلي انتراكتيف، فالمنظر بيبقى مختلف شويه. وبعد ما يخلص بيفتح الPDF زي ما انت شايف كده. بالنسبه لنا هنا نفس الPDF اللي طلع على الفور برنت، لان هنا انا مش حاطط اي حاجه تفاعليه. باذن الله في فيديوهات الملفات التفاعليه هنلمس بقى كل الاوبشنز اللي احنا اتكلمنا عليها ديت في الانتراكتيف. بس لحد كده احنا نكون استعرضنا وفهمنا مع بعض طرق حفظ الملفات او التصميمات بتاعتنا جوه برنامج الإنديزاين. كل واحد بقى حسب استخدامه هيستخدمه في ايه، حسب اللي هو شغال عليه حاليا. وباذن الله في التصميمات او الفيديوهات اللي احنا هنشتغل عليها في الملفات التفاعليه او غيره او التطبيقات العمليه، هنستخدم الطرق اللي احنا قلناها ديت عشان نطلع التصميمات بتاعتنا، سواء نطبعها او ان احنا نعرضها على سكرين او تكون ملفات تفاعليه نروشن بيها على نفسنا او العملاء بتاعتنا. فعشان ما تفوتكش الحاجات دي كلها، ما تنساش تكون مشترك في القناه، تعمل سبسكرايب في القناه. ومش هوصيك بقى، يعني انت عارف بقى راجل صاحب مكان بقى، تعمل لايك للفيديو. وباذن الله مستني اشوفك الفيديو اللي جاي. انا عمرو عطله، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.